هلا يوسف. ايه يابا؟ بقول لك انا لسه واكل وعندي حموده مش قادر انزل هات لي اي حاجه اشربها. عايز حاجه تشربها يابا؟ طب ما اجيب لك ميه. وانا لو عايز ميه هقول لك ليه. انا قلت انت عايزها معدنيه. ولا ما تكفرنيش، انزل هات لي حاجه اشربها عشان اتخمد وانام. خلاص يابا بالراحه يابا، هجيب لك حاجه تشربها. هات فلوس. ها؟ لا ما تعمليش فيها، مش واخد بالك. اديني فلوس انزل اجيب لك حاجه تشربها عشان مش كل مره ادفع من معايا انا. خد بعضك وانزل يا يوسف عشان ما ازعلكش. هو مش كل مره ادفع من معايا انا. بقول لك خد بعضك وانزل. خلاص يابا هنزل اهو. ايه القرف ده؟ امسك يابا، جبت لك حاجه ساقعه عشان تهدم. ده ايه ده؟ دي شكلها عامل كده ليه؟ ادي هي شكلها كده. اشربها انت بس على بق واحد وهي هتضيع لك الحموده. بجد والله؟ اه امال ايه. اشربها انت بس على بق واحد. طب روح هات لي كوبايه بسرعه. حاضر يابا. ده انت ولا هتنام ليل ولا نهار. هو اتاخر قوي كده ليه؟ انا مش هستنى. امسك يابا، جبت لك كوبايه اهي. ده انت بلبعتها كلها. ايه ده؟ انا حاسس ليه باحساس غريب؟ انا حاسس ان عندي نشاط. اهو مفعولها ابتدى يشتغل. ايه ده؟ انا فيها حاجه مش طبيعيه. ايه ده؟ دي بتضرب لوحدها.